تنساش استناها. ايه هاني قلت لك بلي الحوايج هذوك راهم هنا معانا. ايه انا راني جبتهم. الغاشي، واحد الغاشي راهو، شوف ما تقدرش والعيد ايه تحب تهضر معاها؟ درك نعقبها لك. هاي هاي جات. Allô, oui. Ça va, لاباس؟ زينة. آه. علاه؟ قولي والله. Ah bon? C'est pas vrai. Ah. Comment ça se fait? أيا. انا سي محمد. واش ديدو معليش. وسق. اه جبتهم. التليفون قلت لك كاينين التليفون اللي هاي d'accord. يحشم شويه. Et puis? يحشم سي محمد. قول لي، اسمعي، انت رايحة لعنا؟ خليها تهضر. هي رايحة لعنابه، علاه غادك الحالة؟ الكار هاي راحت تما لا. واش قلت؟ الريسيفر هذا واطلع في الكار. ايه واش عندك فيها الكار؟ انت راحت، واش هضرك معاها؟ واش هيا هضرك انت يا معاها؟ الكار راح. الحالة يا اخي. جي عندناش غير الدرجين وتحاولش تلقى بلاصة. كان واحد اخرى يعني. يروح اخويا شوف الطابلو قدامك وجاي لي انايا. هذا بيروح في الكار تاع 12 كان كاينه. يروح اخويا كاينه، روح اخويا شوف. ها هو الطابلو وينو، ها وينو. اسمع، الطابلو هذاك بعيد ما نشوفوش مليح وانا عيني شوية ضعاف. اخويا قدم وخلي حمادك على وجه ربي، روح روح كاينيش هاي. واش حطيتو مجاني واش هو؟ كاش ما تلقى لنا بلاصة للطفله بان تروح في الكار يا حمال ديك. يا خويا روح كري يا خويا حمادي. انا كنا نروح الساعة 12 ما نروحش خلاص انا سي علينا. بلا خليها. عقل يا بنتي على هذوك. هو مازال الحالة هي 12 غير درجين. ايه ومن بعد؟ الكار نروحوا شوف لها بلاصة في الكار تاع 12. يا خويا. نعم. يروح اخويا، لا خلاك ركبتي في الكار روح ها قدامك. كنت تروح معنا انت خير. اش بغا؟ تعمل مزية. انا نمشي لي عند أنا اسمع. ملاتك. هيا روح حمادك هيا هيا. يا جديدة تاني هادي. تعقب عليا انت، تعقب عليا، نتفاهموا من بعد. اسمع. اسمع، لازم 3 تاع الصباح باش تعقب عليا سي. حسنة. واش بيك؟ نتلاقاو حاجتك. حسنة. ايه مع مطيع يا حسنة. مع مطيع يا حسنة. مكتوبة سيدي. اسمع اسمع. مكتوبة سيدي. شنو نهضر معايا؟ الخدمة هذه، الخدمة هذه. حسنة. وصلوا الناس تهبل. حسن اهضر معايا، واش هضر معاك؟ حنا قداش شفت حمادك. مكتوبة بشير اخويا، مكتوب الله غالب. هنا وخنقني في الدراج هنا. حسن. وخنقني يا خويا. حسن على قداش شفت قولي. اسمع، على قداش شفت حمادك؟ شوف على قدام محطوط هنايا. الله غالب بشير اخويا، الله غالب. اسمع، شوف حسن، هي راني ما نسحق حتى واحد يقول لي حتى حاجة، الوقت هو الوقت. هيا فيها بركة، هيا روح دير حمادك تاعك. صح. هيا اسد، هيا البيرو تاعك اسد. مازال ما جاش كراسي مهندس ثاني جي باش نماركيو. ما هوش الصرف، ما كانش اسمع. ثاني شي. يا ما عندي الصرف اسيدي، كاين راه عندي لك انا باش الصرف ما كانش، انا غالب لا غالب. ها خويا هاك البي تاعك، واش عندي فيك؟ هذا ما كان اخويا. تحب ترجع البي؟ تحب ما تروحش؟ قلت لك انا روح دبر راسك، روح دبر راسك. خلينا كي شي حمادك ولا كان خمسة ما كاش كارا كلش complet، le départ كلش complet. قال ماني قلت لك وزنتي، قال ما اسمع امشي علينا من وليدي، قال ما وزنتي راه لقيت شي واحد، لقيت شي واحد، قلت لك ماشي علينا تبقى لي قاعد لي في الباب. سامحني يا خويا. طيب. والرايح انت. لقيت شي واحد. يهدر معايا صاحبي، واش بيك؟ كيس درهم كيس درهم وانت يا الرايح روح الكاس كي كدا ما كانش درك غدوه ان شاء الله. ها شمره ما كانش غدوه، هيا سامحينا منا. اش بدي يدك انت يا صاحبي؟ اش بدي يدك؟ واش بيك؟ سي محمد. فين هو؟ يا سي محمد. ما كاينش تاكو لك من الناس. يا سي محمد. ما كاينش هنا خلاص في الكيف. وما جاش الكار كيف ندير لك؟ نرومبورسيك ما نقدرش ندير بسوارد، ما نقدرش نماركيو سي محمد ثاني يجي الكار. يا سيدي انت وين رحت؟ هذا كيف تحب ولا؟ كيما وين تروح؟ هذا الناس يتسناو انت تروح تهموا على ارواحكم. روح حاسبني، روح روح حاسبني. لو يحاسبك. ايوا. لا، يحاسبك. واش دخلك؟ وين كنت؟ واش دخلك؟ ايش ليك عطلت؟ هيا هيا بركة بلا هضره، بركة بلا، هيا يلا انطق والريح. اعطيني بلاصة في الكار تاع 12 لعنابه. كيما؟ بلايصه في الكار تاع 12 لعنابه. الكار تاع 12 لعنابه. انا عندي. قدام الساعة درك. ايه بلايصه واحدة، بلايصه. بلايصه واحدة دينا على 12 غير ربع باش تركب على 12. ثلاثة اخويا. هلا غلب اخويا، راك لا كانش كار سي محمد، ما عندناش كار. لازم اخويا نروح 3. لازم كي تجي من عنابه بنماركيو ولا sinon ما نماركيوش خاص على 5. انا قلت لك يا خويا حتى نجي الكر. لا ما كانش نروح هذا في تاع الوحدة، ال car تاع الوحدة. الوحدة ما كانش complet. على قداه؟ كاينه 4:30 الاخرى. عطينا في تاع ساعتين مالا. رانا قلنا لك ما كانش 4:30 complet، 4:30 الاخرى، الوحدة ساعتين، 2:30 complet. اعطيني مالا في تاع 3 هيا معليش. تاع 3 بلايص برك. ما كانش يا سي محمد. ايش برك يا سي محمد شوف. روح يا سي محمد يرحم والديك، روح عفنا يرحم والديك، هم كلنا نتقابضوا ليه. يا حمادي كان ولا غير. يروح عفنا يرحم والديك، هم كنا في حاله اللي بعد يروح يرحم والديك. اخي مصيبة. حبوا انا بلا. يروح برك عفنا، هيا هيا اللي وراه، هيا يلا. غير نكريو غير les grandes lignes. انا ال guichet 1 هو كلش. تا وزناتي قال ما هذا روح ال guichet 1. شوف برك انا مرفندي منا. علاش؟ اللي مال في يمدلك ولا راح يمدلك. شوف برك انت ما دي روح عفنا، روح عفنا برك يرحم والديك، روح لعبته وحواله ما تعجبش. روح غسلك الحوالي ما تعجبش يا ولدي، روح. هيا هيا اللي وراه هيا. يا اخي عباد يا اخي. يا اخي عباد هاك تشوف فيهم ايه. ما يحبوش يفهموا. ما يفهموش، هاك تشوف جاي حاسبني بعد تقول نخدم في رزق باباه. هيا انت خلنا عم سي محمد. انا بليصه الحصيلة وراسك. وين؟ عناب اخويا. ايه. عناب بصح من قدام يرحم والديك. على قداه؟ ما يدوك. على قداه؟ دركا والله على 3 والله. 4:30. هاي كاينه دركا تاع 12. كار الاخرى 4:30 سي محمد، كنت تسمع وشكون تسمع هضر الاخر. اسمع. هيا. او قال لي اخويا بلي روح هو عنده كاينين البلايص. شكون اللي قال لك؟ او بعثني من الكار. اللي قال لك؟ ما انا ولي ليه؟ تاع من المزية. اللي قال لك روح يمدلك. يا اخويا يرحم والديك. قلت لك اللي قال لك يمدلك، هيا عفنا يرحم والديك. هيا اللي وراه. روح عفنا. اخويا كنا نروحوا ركبنا. بينك بينه واش دخلني انا؟ من المزية فينا يرحم بينك بينه يرحم والديك. يرحم والديك. ما كانش قلت لك عندنا. انتم تخدموا بالمزية. روح عفنا يرحم والديك. كيفاه 12 ودرجين؟ روح شوف الساعة حدا كاين 12:30. يا اخويا انا rembourser ال billet علاش؟ كيف rembourser كذا منها؟ ما تجيش تهضر معايا صاحبي، روح شوف شاف 12:30 منين. شوف رمضان ما تقلقنيش بزاف. ها نخرج ليك، روح اخويا شوف شاف 12:30 منين. 3. وراح. لا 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 لا. نعم. صحيت حسن. شكون؟ او ما عرفتنيش ولا؟ واش راك؟ صحيت. لاباس والله. نعم. والله عمي بشير رحت لي على ورقة والله سكني يوم. شكون؟ بشير هذا عمي بشير. ايوا. وشاف service تاعكم. هاي. واش راك لاباس؟ بخير الله بخير. ياك شوف اخويا والله على الغاشي ميزيريه حمراء. والله surtout زيد هذاك اللي كان مع الطفل اللي كنت نتسغل معاه. mais كنت تشوفه. كنت نتسغل معاه mais دماغه. كيف ما نهبلوش يرحم والديك. كيف ما نخرجوش على عقلنا يرحم والديك. بصح والله عندكم واحد الكيشيات هما. ملاح. ايه بالعقل. يروح يرحم والديك، ما تقلقناش ما rembourser ش. وكيف يروح الكار؟ يروح شوف شاف ta chance صاحبي. هاتنا وريقه هات. وين؟ عنابه. تاع 4:30. لا في تاع 12 هو لا بالي تاع 12 برك. والله باتي الكروسه نتاعي هذيك في راي هذيك كتب عليها، ركبت معايا بها مرة بعتها وندمت والله ندمت. هاك شو الميزيريه كنا ني ساهلت بها كنا ني وصلت نحكم بالك واحد 5 سوايع في الطريق بصح نوصل. وانا واش ندير لك اسي محمد؟ هات برك. ويدك تهضر لي على الفراي تاعك وتقول لي هات وتقول لي تعرفني اخي بالعقل اسيدي. هات بركة ولا بالي بلي كاينه. مشي انت كي اللي بالك هذا وش هي؟ شكون اللي قال لك هذا؟ شكون؟ عين فقر المبواقي عين البيضة مسكينة تبسع. ما عرفتنيش حسن من هنا وبعثني بشير. لا بشير لا عمي ما نعرف حتى واحد اخويا. عندكم واحد القشيات هما يا والله ما قدرتش درت واحد اخرين شوية. السترة سي محمد السترة هكذا وما نعرف انا من اسمع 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 ما تزوش ما تزوش ما تزوش. انا حصلت اسمع انا حصلت بالعقل اسمع اسمع. هيا راح هكذا اخويا ابا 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 هيا انطق وخلينا نهضروا مع الرجل خلينا نهضروا مع الرجل. كلامنا هذه تربيه ولا وصل تربيه هذه بابا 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 عط راسك راسك بعقلك هذه هذه معلم. حط روحك في بلاصتي يا خويا. علاش؟ انا معمر بالمشاكل وشاسين الربع على اخويا. علاش؟ انتوما بكل عندكم المشاكل وبكل شاسين تروحوا وانا ما حبيتش. حطوا روحك في بلاصتي انا وعلي يحب يخمم عليا انا بغير انتوما عندكم مشاكل وانا اللي هنا راح نابل انا. ما تخصش عليا حسن هو باسيلي باسلي باسيلي باسلي بليصه برك بليصه على الراس ومن قدام ما كانش اسي محمد. لا بشير لا عمي ما نعرف حتى واحد اخويا. فهمت؟ كاين ال car يمشي على 4:30، على 4:30. ونديها على 12 حسن اخويا، نديها خاطر ما في 4 سنين وقال لي تركبوا اجمع اجمع اجمع. شوف ما لكم تديها، شوف غير شوف، هل واحد في بلاصتنا، هل واحد؟ لا لا لا، واحد لا. يا خويا، يا خويا اتركني. يا خويا اتركني، اتركني يا خويا، اتركني يا خويا، فيها بركه، فيها بركة خويا، فيها بركة سيدي، فيها بركه، يرحم والديك، فيها. واش كان اخويا؟ يا خويا، يا خويا، نحبس من ليكش، نحبس من ليكش، ما زيدش نخدم، والله ما زيد خدمت فيها يا راس. ممنوع انا لا منكم لا من الغاشي هذا. واحد يجيب ال ticket تاعو البارح، واحد يحب ال ticket من 10 ايام، واحد ما نعرف كيفاش. يا خويا راني هكذا، فيها بركه، بدلني يا خويا. حسن. بدلني يا خويا. بالعقل يا بدلني يا خويا، يرحم والديك. يا خويا بالعقل، كلشي نبدل نبدلوك اخويا. بدلني يا خويا، اعطيني ال car. تحوس ال car؟ اعطيني ال car، مخير ندير les permis من كل. عندك. اعطيني ال car. تحوس ال car؟ ال car اخويا. روح ال car. ال car. روح ال car، وروح ال car، من بعد نشوفوا. بالعقل برك، تكيات في يديكم برك، صح صح. والخوا انتم واش يا سيدي الكبا؟ هيا هذا، هيا اروح يا سي بشير، اروح هيا. واش من خدمة هذا؟ شوفوا الخدمة تاعكم يا اخي، حاله يا اخي، يا اخي حاله. اركب برك يساعدوا في ال car هذا. بالعقل صاحبي، بالعقل بالعقل اخويا، les tickets les tickets. شنو ولا حمودي؟ خدمه. شنو هذا؟ واش كاين؟ هذه خدمة هذه؟ بالعقل يا جماعه، حموديكم، هاكم تروحوا كل يا حموديكم. هاي هاي هذا حسن دوك يجي. هذا حسن. حسن اللي كان في ذاك الشريك. حسن. نعم ايه. هو الشيفور. هو اللي ولا تما. حسن، هيا حسن، هوشة هوشة، هيا حسن. وخلاص، سامحوا الله يرحم والديكم. يا حموديكم مختار الشوفير. ما يمشيش ال car كل. فتح كراسي التلفزيون، هيا. اسمع. استنى. اسمع. استنى استنى، يا حموديكم، يا حموديكم، خذنا ليجا. اسمع بنتي، وخلي الدولة حموديك. خويا. مش باتنا عنابه. يا حموديكم بلا عقل. نديكم وين حبيتوا سيدي. قول يا رشيد. نعم، هاو جاك سي حسن. قول لي، هاو هرب من ال guichet، ماذا به يجي هنا يسوق خير يا سيدي، هرب ال car. انا خير يا سي بشير، انا خير. والله. انا خير اخويا. قفص ال guichet هذاك قفص، تخنقنا، نفو نفو نفو، عندنا ما نقدروش يا بن عمي، فيها بركه. صح. بزاف السي بشير. صح. اخويا، اخدم خدمتك. درك تسغل يا سي حسن، درك تسغل. حسنة من يا سيدي، دبر راسك، من بعد تشوف البركة. ولا. ها راني رايح، ها. روح بالسلامه. استنى، واش حقها واش؟ انت اللي بعتني باش تدخل الطفلة تركب. انا بعتك هنا. بعتني هي. روح لل guichet. يا خويا. روح لل guichet حمادي، هيا دبر راسك. لا يا خويا. لل guichet هيا. اللي ما عندوش ticket ما يركبش، اللي ما عندوش ticket ما يركبش. لل guichet هيا هيا. سي حسن. ما تنساش كي تروح شوف. لي ها. انا ماشي نجيب، انا نجيب في سمعتي ايه؟ انا نمشي نجيب feuille de location من هيه. لا. ونركبوا الغاشي ونمشيو ان شاء الله. او ما تطولش يا رشيد. ما تهني، ما نطولش، مازال سي حسن. اسمع، الليلة الاخرى تاع رمضان لازم نوصلوا نفطروا خطره مع الوليدات. ما تقلقش اخويا. ما تطولش. حسن، راني ماشي، بصح شوف بالك عندك تعود طلعهم برك يا حسن. ما طلعت. عندك تعود طلعهم، ما تدير فوضى. لا لا يا خويا. نجيب feuille de location. ما تطولش يا رشيد. حسن. شي حسن، شي حسن، هذا وين سي محمد؟ اللي في ال guichet وليت هنا. ايوا صار تبعثني من ال guichet لهنا. لا، قلت انا عشت كلي في ال guichet، قلت انا. والله ايوا تعرفني، نعرفك. يقول لي الفاليسه نحطها في وتحط الفاليسه. والله نستنى حتى يجي ال receveur نعطيها له، نحطها في la malle. اسمع، تجي receveur باش تطلع، وطلع درك سي محمد، لا انت خير من الشعب هذا بكره. هضرت معاه لي، قال لي روح لل car برك، ومن بعد خدمتي من البيت يا ولد. مانيش هابط من الصباح ولا نحوس على بيا. لا يعني. واحد الساعتين ولا نترفس لي في انا اخويا، انا اخويا، انا هربت من الكيشيات، هربت من غير انا اخويا راه عزيز، يا ربي يرحم والديك، يا ربي يرحم والديك. ما هبطتش اخويا، مانيش هابط. انا واش درت انا يا خوتي؟ واش درت انا؟ منين يجي؟ واش هو؟ ما حبش يهبط ما حبش يهبط عليا الدراهم ما حبش يهبط. السيد هذا وغير ربي ضربني. والله ربي ضربني. كذاب. لا لا عزيزي انا نضربك انا. كذاب كذاب. اشي محمد، اشي محمد، اشي لا، اشي محمد، راك تهضر مع مسؤول هنا. ايوا تعمل مزية، هيا هبط معايا. بشير اخويا. نعم. هبطوا عليا انا نفسو. متهني متهني. هيا خويا، هيا خويا، هيا هاش فايشك، هيا هاش فايشك يا حمادي. سامعني سامعني. اسمع، راح شناني في الكيشي. هاي خلي ما يجوش يا جماعة. شفت حسن؟ شفت حسن؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. شفت حسن؟ بابا خويا. حسن حسن ومازال الخير. كاينه بلاصة للطفله. كاين اخويا، تفضلوا تفضلوا، في زوج راهي. الطفلة برك، موش انا موش انا موش انا. هي انا هي نديك وين حبيتو نديك. يا اخويا. تفضل. ما تنساش واش وصيتك. يعني نقول كي توصلي لي راني تليفوني، سمعتي؟ لا ما انا هذيك لازم يبعثها لي. خلاص خويا، هاي بلاصة ماشي انا. عم والدي. انا استحفظنا بالطفله. متهني يا خويا متهني، درك راهي في ضمانتي توصل قبل الفطور. بلاصة ماشي. بلا هذيك هي. ميزيريا. يا بدا جات المعيشة. انا بالك باللي ساعتين وانا في la gare ليها على جال billet ما قدرتش نطير بيه. شوف اسيدي. ساعتين. اوبا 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 اوبا. هذاك عمي بشير هذاك. ايه. والو. مصيبة مصيبة يا خويا. بلاصة وماشي. ها يا خويا مازال هذه بلاصة وماشي. لا لا لا. ازرب اخويا، راني مزروب انايا. Non j'aime pas ça انا بعدا. بلاصة وماشي، بلاصة وماشي. ازرب نوصل قبل الفطار. واش من بلاصة بلاصة ما تسعى هنا. 15. ايه. اسمع، سوق قبيل كي هبط لك زعما الفرنك. راه يولي يقشر معايا. اسمع اسمع. مزية مازلنا حاضرين هنا، مزية مازلنا، فهمتوا؟ مخي مخي طلع النبا. راه العنبه. بربي يسر الله نوصلوا. الطوموبيل هذه يا صاحبي. سي مهبول ولا على بالكم. ويعني راك تظن باللي توصلنا لعنب. بلاصة وماشي. صرنا لما تحمل قدام هذه. عم انا واش بيك انت؟ لا صبك. هي ناس قبلك الكافار يسيركولي هذا. ضربه ضربه. قول لي. قولوا لي على روحك. ما تفهمناش. انا واش تفهموا؟ السومه. يا برك انا هنا واقف مش نتفاهموا على السومه. اش بيك صح؟ قدا طلبك الراجل؟ 14. يا خلاص 13 ونص نوصل لك. ايه 13 ونص في قرقيشه كيما هذه. انت تصلح باطل ولا؟ كنسوق 14000 وهذه ما نعرف لا نوصل ولا ما نوصل. كيما ما توصلش. يا برك انا اعطيني باليستي ما نروحش، اعطيني باليستي. يا 13 برك وواحد ما كان حد. بصح اسمع، كي نخرجوا استناني ليها. صار ثاني نستنى لهيه. او الشغلة اخويا، الشغلة بزاف. يا خويا انا ما نديرش لما تعطيني الفاليزه ولا نركب قدامك حداك منا. هز فاليسك. ايه نهز فاليستي. هز فاليسك. على بالك لا تقبل هذا يمنعش. راح هز وفي زوجة عاون مني فاس عاون ربي. خلاص نوصلوا ان شاء الله بخير. ان شاء الله هاي. اسمع سي محمد راسك. ضريبة برك انا كملتك. ما زلنا برك. حيدها برك وخلاص. اسمع. نقول لك المشكل تاع الطوموبيل هذه. تنوض برك. تنوض برك. ما تخلص. مالا تنقص لي الفرنك. هيا برك. او ميزا ساقط وترنك. با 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 با. اسمع. هيا روح روح. بالعقل. هيا روح برك. وي ابعد. روح. ابعد. هاي. ابعد. منعنا ايه. مشات. صادت صح؟ واش بيك؟ انا قلت لك المشكل تاعها الاول هو النوض، كي تنوض خلاص. خويا راك مصحفت بها واحد الطوموبيل هي. اسمع. كيما تفاهمنا محمد. وش هي؟ راه سناني انا. وين نسناك؟ سناني قدام راني علاه. يا خويا. الخبزة هي الخبزة. يا خويا يا الخبزة سي محمد. برك الله يرحم والديك، شوف تميزرتني علاه خويا. تاع الكرز تروح لي مع صحاب الطاكسيات وزيد تقول لي انت روح سناني ليه؟ يا يشغلوا بينا صحاب الطاكسيات والخبزه تاعنا. واش عندك؟ اسمع حقا قبل ما ننسى. يا بوست هو. ها امالا وحنا نحكموا عليكم 14 باطل ولا؟ اسمع قبل ما ننسى. موسيقى مالا. تعيش. شنو اسمك؟ علاوه. شوف انا اسمي حسن. حنا يحكمونا في الطريق بني عم ولا ولاد الخال. يا خويا انا ما نعرفش نكتب. يا سي محمد خلينا نهضر. كي ولاد العم خلينا نهضر. مخي عندنا ولد خالي. خلاص الخبزة وليدي خبزه. روح. هاك في الباب نجيبوها على السطار ان شاء الله. وش هو يا؟ تحب تسمع الغناء؟ كاين كلش يا سيدي. حط لنا من ناعي، حط من ناعي. ايه.